شاعر غرف من بحر وجمع بين الفصيح والنبطي، وجمع بين القديم بأصالته والحديث بجزالة لفظه، مع شاعر المليون الشاعر محمد بن زياد بن معيض الشدادي. أقول أنا يوم افصلت ثم اشملت صوب الشمال العير، تهيض خاطري واردفت من قومي على اشدادي. نفضناها الفجر من بطن واد الأبطح الشهير من ديار الصحابة والرسول محمد الهادي. نسوق القافلة فوق الهجير ولا يطيح بعير، يحث عزومها جزل القصيد ومطرق الحادي. تخطانا النفود الحمر ويمن وادي الجرير، في حشمة لابت حطونا بالحفر ميعادي. تخطينا النفود الحمر ويمن وادي الجرير، في حشمة لابت حطونا بالحفر ميعادي. سلام الله على ربعي هل الحفر ومساء الخير، عدد نو يسوق في السحاب الغر عادي. أخص اللي دعونا للحفل والمجمع الكبير، شدادين الحفر كل بصبع على صوت ينادي. أخص اللي دعونا للحفل والمجمع الكبير، شدادين الحفر كل بعالي صوته ينادي. عزيمتهم تجمل ما دخلها النقص والتقصير، توافد لأجلها رجال القبيلة جمع وأفرادي. يا كثر أهل الكرم لكننا ربعي كرمهم غير، تجينا في الحجاز أخبارهم مع موجة الرادي. كرمهم في الحفر يثر على الأسعار والتسعير، اللي غابوا نزل سوق الغنم والنحضر وزادي. شدادين الحفر جيران شمر وعنزه ومطير، ومع كل القبائل حافظين الملح والزادي. شدادين الحفر يحزامنا في الماقف الخطير، مقابيس الوغل شب نار الفتنة هزنادي. وبعد جال القصايد بيننا في حفلكم تدوير، بوردها على نهر الفرات وشط بغدادي. طلبتك بس تلف منك الجناح اللي معك يا طير، بحلق في مساحات الفضا اللي جوها هادي. بعد شح الكلام اللي نقوله خانها التعبير، حاضر جزل القصيدي ترجم اللي داخل فوادي. اسمان الهرج تقلط صدر في حفاوة وتقدير، مثل مقلاط بن حثلين في ديوان بن هادي. اسمان الهرج تقلط صدر في حفاوة وتقدير، مثل مقلاط بن حثلين في ديوان بن هادي. وتروح انصاف الاريم على الهبايب مالها تأثير، وسديد الراي يكمل بالدليل وصدق الاسنادي. في حضرة شيخنا سلطان بن علي حفيد عجير، وقفت الماقف اللي يفتخر بكل شدادي. وقفت وهامتي فوق السحابة والقدم جنزير، على الأرض ثقل من النايفات جبال حدادي. وانا عندي كلام يختلج في خاطري يمير، أبا أقوله لو أني ما نشدني عنه نشادي. وأنا أحب الكلام مباشر ولداني التشفير، موجه للشيوخ أهل الفخر من عهد الأجدادي. بني مهرس شيوخهم في الملاقى سيفهم شطير، هل الأفعال يوم أن العرب في حرب وجهادي. بني مهرس من الشايب اللي في المهد غرير، نعد الطفل منكم شيخ لو انه بلم هادي. وترى عجير وشرار اخوان ما نحتاج للتنظير، لهم تاريخ مشرق بالفعول وكسب الامجادي. ولكم يا احفادهم منا الوفا والحب والتقدير، ونبيكم صف واحد لا نفرح كل حسادي. مدام البيت سيسانه قويه ما نبي تغيير، ومن حاول يغير في الثوابت يعتبر غادي. نصايح من محب أقولها يا شيوخ للتذكير، ولا هو زود عرف منكم ولا نقد نقادي. ويا سلطان السعد شف جمعنا اللي يجلي النظير، وترانا في يمينك سيف عدل ودرع للعادي.
وساس الرفقة اللي بيننا قواعد التعمير، وساس الرفقة اللي بيننا قواعد التعمير، عليها نعمر أبراج المراجل قدم وجدادي. وساس الرفقة اللي بيننا قواعد التعمير، عليها نعمر أبراج المراجل قدم وجدادي، وبها يدمح كبير القوم منا غلطة الصغير، وعليها يكبرون عيالنا ونربى الأولادي، وقبيلتنا عريقة سطرت تاريخها تسطير، لنا المجد الأبي من جدنا موروث الأحفادي. زمان أول يوم إن البيت شمله والطعام شعير، اللي أهبت صبا واجتثت من الأرض الأوتادي، تجيب الطرق اللي لياله ويحث السير، يجادل في خويه وابكوين بيوت الأجوادي، سروا مسر الندم ما يعلمون الغيب وش بيصير، وشافوا نار بدو يوم تقبس في طرف وادي، يقول لصاحبه بعد ربط بطنه بقطعة سير، تعين يا فلان أظن هذه نار شدادي. وتحقق ما تمنى في صدوق الظن والتفكير، بعد سمع المرحب زال همه والفرح زادي. ولد شداد رحب ما لجال العذر والتبرير، وشعم نار سناها في وجار البيت وقادي، حصل في البيت لجل ضيوفهم طواري ونفير، عشى ضيوف ذبيحة لو يجيه الضيف مهجادي، عشوا وامرحوا ثم سرحوا بالحفظ والتيسير، وعلى أفعال الكريم بيشهدون بروس الأشهادي، وتممها بعد مرويت ذودي فوق جال البير، وشربت العيلة من اللي ما شربها كل ورادي، ومدام لساني أنظف المواقف من حسام الزير، يمين إني لجمل في المواقف كل شدادي. سلامتكم.